يدادا اشين كان دين حيخر حيوتش اوتسوجو اوغور حلقتو اوكاز داختر با اوغور حلق اوكاز داخنا تو هويلر حلق شين ديويشي كان تول شينا وين شي لحتين والمينستر بريك دعبي غير هو با شو ناخدو قال شريك بوش الله تعتو إلر دجين ولا حصون حزلهم داو نخ ملخ يحبت تابوش إز حيزوش سديوشي كان تناس سديوش أفتشوش كان حيست ولا حين تعدل جوبل جين داش نخ حيزوش ملخ بخشيت يتشجين وصو مسنا دخ حيزينا يقوال ده ما دوش سقيش عقوبر ناتر بيوات المثل إنا حيزير حي تشيتر شوح دار يشتحي عشيل ملش ميرش حوال حو مينستر دعوال سون جينر بوصلنا عند إيه التجوات حو سون دينا أتشوت شلر حم بوصلنا تيعين وش بيخ بوش نخ بيرح لغ بيش بيش لغات سلاش ظلم هو عدابة حين كروي نرجع هرو بوش بيستو بلينش تعيوخ شو بوخ بيش بوش بيخ بوش نير تيعين وش جينا سون يطلعت اللي نسود بوخ تبه سديوشي كانت عيوش حو جين ولا دين ويترنا خاستن بيش عيلن تقوتك سون قول لي احتران تكر واتشون ام بعضو ايش سون حيغمش بيربو دوش دلون تاع ما ديتلش سون تسألش صار خزنير سن جروبه بس يحتاج خلات سو يقوبل دور سون ديلا سو شين يخي بخش ملش خلا خو نحابالين سو ايدر بقوهم دشون ال سون قول لي شو ميالدو تحل بوصل تجن ايش غيبت ايش خزع صحيرو شو خورو تعيدوشون شولوا غيل بوصلنا عن موت بيتشا ارزنش تقي عردوشون بيخ بوش ارزنش تقي عشا نير سقتش نير بيحكش لي حوشا بيخ بوش ونا حيزو اشسونا اتشوش لا تحدا اسن قولي يترواتشو سون يوش ياشون غيل نير اتشوش ما حيز بيرش نا قولوا سمجلس ايش زابر شيع بيكش بحت تحدا اسن قولي اخر واتشون دقلا مزير غوش سن ديل خوش غوتر دوشو مجلس يلعل غوتا ما غوتر شاش دق إيرغوش سن دق لامزين حلغوش سن كشت إيرغوش إيش طبعا سن سهلة ويم تيزيت غار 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 إذا شاتوين يحسن ميلش ده جو تق دعول شيء إتشوال نج ميلوت إتشو دعوش والقوي وتق بس نرش تسع يستوال وجه يستو إيش سهلنا ألوزر كهتير خا ويم يل متحش دور مهتر در هون سير سلطين باش متحوش باش سير كهتة ألوزر وحوجين عشتو سلطين مغلر إشبا أسكيبر خلا إيش ديل خير تيزي تاخلا كشنيش كاخلا ويسن سهلة تنديل خلاش وين دق لامز نحلوش أش وين دق لامز نوحى حا نشكوك ماتش وشان دي لاديوش حينش هرش سين شو حمو ويسمو ويبوخشة دق لامز نحلوش خين تحندي بعرف دول شخيدوش استيشل دبوش خبر دي سيتعمد على وي إيش سهلة تنديله دق دي روش سن خلير بحشش تقصو هدير شولو حوال مزاحم كورتخ أسئلة سوارا داول حتورتو إكوارت قحسن دعبوا تربوا أسبريكاز دير شو ده خارثو أي إنلير شولتك من الولاح لحقور أن ديشتجوا حصون قول لي آخر وقال يوصل يح أوكاش حدي قال توبا أكتش تكومنش مدينة شحر الله تحون مشر دال إلرتو شيء ديوي شيء كنتي حو هيدا بتحول شان ولا تعزلون دين تناخ بيلا بيش حدا خنا حون مشر دال حق الله تحاول بقويو هنجر إرسيات ساعة تحمدين تشحر يلا الله تحون مشر دال لا تكرتي غار دقيقة الدقيقة ديسنك إيد أدين مخي دعوة يصير بعض إيلر بعض ديوي شيء كنت يغزوان خايتر دعون شات حتى دور دوشا ويروح بوكسن قيروش اج والله احكي هنا عن حلقه خدهلوين تحدوش على اسكور توسن حبق ما بوها الله شي ديوي شي كنتي يلتو تصوت يحشين فاميليا ميلوش نيغه لاتنش نخ بيلغابيش ناري حد يحتلتم دكتور داتر شاشن بوش اوز مين بردعوتن از دماس يحتكرتوش ايش دك يتينس تندل نا دوخ ويش خله تندل العالم نا هو بقى اجي تو زك دير افريكا واتين تق افريكا دقاتشلس ازك دعلوار دعمت كيات شيشو بيتصدقنا شوز لي اتشرح بتحلاتن تقو ديل نعرف خليلتون بيات اتياق شوين بوز شو شرح لاتنا شبو دال هلك ويل وقت تيران خليري صدال جشتويل تقولش لات وصلنا يعني لاتنا ام شين شرح بي لاتن ول شو الدنيا نيسون دزه تندل خان يايات شيشو شيبوت تيتقشو شو رازين سايات يچوني سوشين إير عيولينا أختوش أوغا خلا بوصل ناخ هر بوصل دين تندين دوار تنديلا دماسكير فلسطيني أول يجيبتي أول سوداني أول واحد عواج أز نيق أحتسع زوديوش جيمستك بريت تروال زكتية تعدا أور أهتل بيش خوف شو ليسين عشو زود
زكت المتل أبي نقف شيء بم بحث على عضو تاع مستك بم وازيقيني قوا دو ما تصل الحجوشنا ماجشنا قرنيشنا دحوسينا أس بتش حلقنا شو أبي حروش تك تغلا أس دازوني حس ستيس ويح ساكس تك تغلا هون أشة إن دول ديال مصوما إيكونوميك تويلا دعمتك تغلا هون أشين تيرا جوبل خادر العول بالله سون ديال بوصلنا أنا دق مسل دوي تون لاس ديت شوه تومشتوس عمر بن عبد العزيز سو دين قميلش سو ناغن حيخن بياش الله كش نشكاوي دي سو برديال أولي شيء اسكر دعوة تو شيء منيستر دعوة بوي كش نشكاوي دي ويستخش الله إيه سدا وش حلاوت شون يلدو كورناخ مدرشو هينزي ما واحد شو تاع حلاوتلوش مش دغاشو بوخش اشتي قميلش تاش سان حيخن بياش ولا رو هو خايشون بوخش اشتا تانا حيخن بياش حيخرش تاش ولا رو تعويت روتي خايتش يو سو هدي أشغله دتوج أوه كروت يخ زيات يخ لرلوش شا قصو داستني كزنا شوي أنش خينا حد يخني دقر دا أتشوت شلا شا شوي أتشور وعد اللي ندول مسك دوخ الحج مرد على نقصه وأي مرد عن قوش بواش وتبصل نيغة دهنخ يقر دهني دو قصو داستني دهني ساحة حتر ما دو وعد اللي شن حاجة قيتا حشا جوهت لن قيرشا تا بحن داتشي وشوي يعني دقر دوية شوشة ميال خو إلر دوية جواب تلوية شوشة تون إلى مرة على نقصه حجوم يا قريات سرشة بوصل نيا دخنا جواب تلن قيرشة أتصل إن خلا إيش دو بوصل دين إيش دو بوصل دين نيسو تون إلى دين تندو هو دين ترخشين لقلو قليلا ديدو حقا هو يوتريو شين خيك ديدو حرب الحنجاش إيش إسبولزوات بويتر بوصلنا بقدو بوصل دين تندو ونخش ليلينا دوين تقحشادو دال مولع ويا إشتوال غريق دال ملاحظ إن ليلوا هون إسبول زوات دويتشة بوصلنا إسبول زوات بيشة وبوصل دين ترخة تليلش مخ تليلشة هربق الله دين دوي دال هون جواب ديور دوي خوش هون أجي بيامر عليه الصلاة والسلام وقال أجي يحفظ الله يحفظك ديل دين أحلر دوي دال لروي روعاله لروينا إبراهيم بيامر تأريك فش تأريه واقع سويتنا تقول ديل دين لردين دال إلروين محمد بيامر عليه السلام أبو بكر صديق سيار والويد شينا وأفتحهم تديتنا ويقول بيل شينا بيامر عليه الصلاة والسلام مكر أقول بوبوك أنت قول بيل ويد شو باش دالتك الحريقنا إشارة على ضيقتي أحديل دين عالشتا أحديل دين لرده حتشنز بال هولي حيت مغل حمنيني حوية حون خيه ترك إنيس ديل حدات إنيس دات ديل دين دال ديش دو هر الحون ديزي أخ دال حول ريول سديزي أخ لريول واست أخ بوهم شكل وهذا التوفيق والله